فيك تجي؟ مامي كتير تعبانة. حسيته مخبي علي شيء. ايدي وجهها وجه نحس. مش عارف شو ناطر. قليلي كلمة حقير عليك. الحب هو الحياة، إذا قدرتي إنك تعيشي حب حقيقي يعني رح تعيشي حياة حقيقية. ما تختاري لي الحياة اللي أنت بدك إياها، ما تختاري لي الموت وأنا عايش. صمت الحب، الجمعة والسبت بعد الأخبار على LBCI وال LDC.